سعد الحق، تعليم التصميم والجرافيك ديزاين. النهارده ان شاء الله هناخد درس مهم جدا عن كيفيه دمج الصور في برنامج الفوتوشوب. اي صوره خدها تحطها في مكان يعني شوف، بص، يلا بينا نشوف الموضوع عشان ما نتكلمش. اهلا بكم مره تانية في قناه سعد الحق. النهارده هنتعرف على شويه تفاصيل عن الاضاءه وتوزيعها. طبعا احنا الفيديو اللي فات كنا شغالين على الظل وازاي بنعمل ظل. النهارده هنشتغل على الاضاءه وازاي نوزع الاضاءه بتاعتنا في التصميم بشكل احترافي. لو انت مهتم تابع معانا للاخر. اول حاجه احنا عايزين نحط الصوره دي في الصوره دي، يعني عايزين ندمج الصوره دي مع الصوره دي بالالوان بتاعتها بالشكل بتاعها كانها حقيقيه او اقرب للحقيقه. يعني هناخد الصوره دي نحطها هنا كده ونصغر. طبعا بنصغر كده شويه عشان نشوف تبقى في المنظور بتاعها. طبعا كده كبيره زياده عن اللازم، فاحنا هنصغر شويه كده ونحطها في المكان ده كده. وافضل طريقه للقص هي البنتول. هنبدا نقص بالبنتول. طبعا انا قصيتها قبل ما نبدا تصوير الفيديو عشان وقت الفيديو. هي قصصها بالشكل ده، تمام. باخدها واحطها كنترول تي وابدا اصغر. ممكن اصغرها شويه برضو كمان عشان تبقى باينه واقعيه شويه. ادوس انتر، خلاص تمام. بحول الصوره بتاعتي لسمارت اوبجكت، كليك يمين، كونفرت تو سمارت اوبجكت. احنا عندنا في الصوره هنا، لو احنا شايفين هنا هنلاقي في اضاءه باللون البرتقاني والاصفر مع بعض، وراميه هنا كده ايه الاضاءه بتاعتها. وهنا هنيجي هنا في الجنب ده هنلاقي مفيش اضاءه كافيه، يعني ان هي ترمي رامي هنا حاجه بسيطه. فاحنا هنعمل حاجه ايه، هنجيب اضاءه زي دي كده نحطها في الجنب ده ونبدا نغير لونها بحيث ان تدينا من هنا مثلا برتقاني، هنا تدينا مثلا سماوي او ازرق. فيلا بينا نطفي طبعا ديت كده ونبدا نشتغل هنا. نضغط هنا كده خليها لاير، وباللاسو تول ابدا اخد الجزء ده كده بالشكل ده، واعمل كنترول سي كنترول في، واخدها الجنب ده كنترول تي، كليك يمين، فليب هوريزونتال، وابدا احطها هنا بالشكل ده كنترول تي، وابدا بالكنترول اعدل الشكل اللي انا عايزه عشان تبقى ماشيه مع المنظور بتاع المبنى اللي قدامنا ده. ممكن اعمل وورب واختار من هنا كده واجي هنا ده الجزء ده اثبته كده وابدا اعدل من هنا كده، واخد دي برضو كده، اوكي، انتر. وبجيب بعمل ماسك للجزء ده، وحرف البي من الكيبورد اجيب البروش واجيب على الاسود حرف الاكس اغير هنا الاسود. طبعا البروش الناعمه زي ما احنا شايفين كده هتبقى البروش الناعمه اللي هي السوفت راوند، تمام. واجي كده بالاستيكه ابدا امسح الاجزاء اللي انا مش عايزها من اللاير، وهاجي اعمل اضغط هنا على قائمه ادجستمنت واجي اعمل حاجه اسمها سوليد كلر، واختار مثلا اللون الازرق، تمام، واخليه اجي على المود البلند مود بتاعه واخليه كلر، واضغط على الماسك واضغط كنترول اي هيعكس معايا الماسك، واجي بالبرش بتاعتي اعكسها برضو اخليها على الابيض عشان تظهر اللي انا عايزه. امسح كده هيبان معايا الاضاءه الزرقاء اللي انا عايزها، واجي هنا كده ابدا اغير في لون الجدران هنا برضو كده مثلا، واجي على الارضيه برضو هنا على الاسفلت، اخش على الاسفلت برضو اكبر البروش شويه عشان تديني نعومه اكتر بالشكل ده، تمام. حتى هنا الجزء ده برضو يبقى انا عايز الجزء ده يظبط شويه عن كده. بخش على الاف اكس اختار البلند اف هي دي، واجي هنا كده اسحب شويه واجي بالالت وارجع بدي كده، تمام، بحيث ان الازرق يبقى كانه على الجدران فعلا، تمام. وابدا اخف الازرق من المنطقه دي شويه. اجي اعكس الاستيكه بتاعتي من هنا، الماسك بتاعي من هنا، واجي اخفف الفولو بتاعه شويه بالشكل ده، واجي هنا على الجدران ابدا اديها ايه تكه بسيطه كده بحيث يبقى في فرق بين الاضاءه اللي هي الهايلايتس بتاعت اللمبات والاجزاء اللي مش طايلها اضاءه. ممكن اجي هنا برضو في الاجزاء دي اغيرها برضو بس عادي يعني من فوق كده مفيش مشكله. واجي اعمل نفس اللاير ده اللي احنا عملناه اللي هو السوليد كلر، اخد كنترول جي منه، تمام، واجي على الماسك اشيل الماسك بديليت، واجي هنا على اللون بتاع السوليد كلر اضغط ضغطتين وابدا اخد مثلا اللون البرتقاني، تمام،
اوكي. وبرضو خليه كلر، هو كلر طبعا، احنا خدنا منه نسخة. واعمل ماسك تاني، واخش على الماسك كده وابدأ اعمل كنترول اي يعكس معايا الماسك، واجي كده بالابيض هنا بالبروش بتاعتي الناعمة، وابدأ ازود شوية في الاصفر اللي جاي من هنا اللي هو اللون بتاع الاضاءة. كده احنا عملنا الارضية. هنعمل ايه بقى؟ اجي اخد الارضية كده، اضغط عليها واضغط شيفت، اخد الثلاث تأثيرات اللي احنا عملناهم عليها، كنترول جي بتعمل لنا جروب، اسميه ضغطتين عليه اسميه باك جراوند، كليك يمين واخليهم سمارت اوبجكت. تمام كده احنا ايه مش هنغير حاجات دلوقتي في الارضيه. نيجي على الصوره، نشط الصوره. طبعا اول حاجه هتشتغل عليها هي الظل. في اضاءه جايه من هنا وفي اضاءه جايه من هنا. تمام، اجي هنا كده واعمل لاير جديد واجيبه تحت اللاير وبحرف البي بالكيبورد، اجيب البروش بتاعتي كليك يمين وابدا اعمل بروش خاصه بيا تكون بالشكل ده كده مثلا، واضغط في اي مكان كده اصغرها برضو واجي هنا كده. طبعا الفلو هنا 18، لا هنخليه 100%. ونيجي هنا كده نعمل ضغطتين ثلاثة كده بالشكل ده كده، واجي برضو عند العجلة التانية واعمل نفس الموضوع. ونيجي هنا في هنا طبعا رجليه هنا اهوت، اصغر شوية كده وابدأ اديها تكة كده، وابص كده الاقيه الموتوسيكل بدأ ياخد الوضع الطبيعي بتاعه. واجي ابص على تصميم كامل كده واشوف الظل اللي جاي هيبقى اتجاهه فين. هاخد كوبي من اللاير بتاع الموتوسيكل والشخص، كنترول جا، واخد اللاير اللي تحت واعمل كنترول تي، كليك يمين فيليب فيرتيكال، يبدأ يديني نسخة عكس الموتوسيكل. ابدأ اعدل في الموتوسيكل اللي قدامي، كنترول تي واجي بالكنترول واسحب من هنا كده، انزل واصغر شويه كده، واخد بالكنترول من هنا كده واديها شويه الشمال كده، واقول انتر. تمام. واجي هنا على الاف اكس كلر اوفرلي واختار اغمق لون موجود هنا كده، يعني مثلا في التصميم هيبقى بالشكل ده في الجزء ده كده، واقول اوكي. عندي الجزء ده مش طايل هنا، ممكن اجيب اداة البوبت وارب من اديت زي ما قلنا في الفيديو اللي فات بتاع الظل، هتلاقوها عندكم في الاي. اجيب البوبت وارب هيجيني بالشكل ده. طبعا اشيل الشو بتاعها وابدا اثبت الاجزاء دي عشان ما تتحركش معايا. تمام، اثبت الاجزاء اللي انا مش عايزها تتحرك كده، وابدا احرك الجزء ده بس يبقى قريب، مش يعني يعني مش بعيد قوي عن الرجل ومش قريب قوي. ابدا اسحب من هنا شويه ومن هنا شويه كده. تمام، ببدا انعم الظل شويه. منين؟ باجي على فلتر بلور، باجي على جزئين بلور وابدا امشي شويه كده، شويه بشويه بيبدا الحواف بتاعته تنعم، وبقول اوكي. بعمل ماسك لنفس اللاير واضغط عليه كده واجيب الايه بالبروش السوداء الاسود، اخد البروش الناعمه خالص اللي هي الفيديت العاديه بتاعتنا واكبرها شويه كده بالشكل ده، وابدا امسح سنه كده واروح على الاف اكس، اخش على بلند اوبشن واجي على البلند اف. بلند اف دي بتديها شويه واقعيه، قعدنا كده بالشكل ده وجينا بالالت وضغطنا هنا كده وسحبنا، هيبدا يظبط لي الشكل. اقول اوكي واجي على الاوبستي، اخف الاوبستي شويه بتاعت الظل بالشكل ده كده، كده قبل وكده بعد زي ما احنا شايفين كده. نخش بعد كده على الصوره نفسها. طبعا الصوره اللي احنا شايفينها قدامنا دي فيها لمعان كتير مش مخلي الصوره تندمج مع الخلفيه بتاعتها او صوره الشارع اللي ورا. اول حاجه باجي على الصوره دي عشان ادمجها في الالوان اللي موجوده، باجي على قائمه ادجستمنت واختار كيرفز، انزل شويه كده عشان اشوف، او ممكن اقفل الحاجات دي كده، انا مش عايز الحاجات دي دلوقتي. هنيجي على قائمه ادجستمنت نضغط كده ونختار كيرفز. طبعا قائمه ادجستمنتس احنا عاملين عليها فيديو في الكورس بتاعنا بتاع الفوتوشوب، فهتلاقوه برضو في الاي او في الديسكريبشن. بتظهر لنا بالشكل ده. طبعا انا لو غيرت دلوقتي اي حاجه هتبان على التصميم بالكامل. انا عايز اشتغل على الصوره بس، بضغط هنا حاجه اسمها كليبنج، بعمل كليبنج للشغل بتاعي فبيجيني الشغل بيبقى على اللاير اللي انا فوقه بس. احنا لما نيجي دخلنا على قائمه لاير هنا ما نضغطش على الماسك، نضغط هنا على التأثير نفسه. ماشي،
ونيجي هنا كده في البروبرتيز ونضغط الت من الكيبورد ونضغط هنا على اوتو، هتظهر لنا يظهر لنا المربع ده. باجي هنا في الاختيار رقم 3 ده اللي هو find dark and light colors. ده الاختيار ده بيجيب لك ان انت تختار الاماكن الفاتحه والاماكن الغامقه في التصميم. باجي تحت هنا في حاجه اسمها target colors and clipping shadows، الظل، الميد تون اللي هو اللون الميدل او الوسط، وهنا الهايلايتس. اول حاجه الشادو، اغمق مكان، ابص على اغمق مكان موجود في التصميم، بضغط عليه كده هنا وباجي على اغمق مكان مثلا هو الجزء ده، ممكن اغمقه شويه، انزل انا شويه كده، وباجي هنا على الهايلايتس واجي على افتح مكان موجود او المع مكان موجود، ممكن يكون هنا في المنطقه دي او دي كده. ممكن اخش شويه في الازرق يعني عادي برضو، يعني لو دخلت بالازرق كده كده هيديني برضو نفس الطابع. ممكن افتحه شويه من هنا كده واقول اوكي، واجي على الميد تون واخش مثلا في اللون ده وده حسب ما انت عايز. تمام، يبقى احنا خدنا اغمق درجه، وافتح درجه بقربها هنا كده مثلا، يعني مثلا في الجزء ده ما نخليهاش ايه يعني هي مثلا ابيض صحيح بس ما يبقاش ابيض في المية في المية، بتخش في الازرقات اللي هي جنب اكتر لون مسيطر على التصميم. تمام، اقول اوكي واجي هنا اقول اوكي. بيقول لي هنا ايه عايز تحفظ الاعدادات اللي انت عملتها. لو انا حفظت الاعدادات اللي انا عملتها، اي صورة هاجي اعملها بعد كده هتديني نفس الاعدادات، فانا بقول لا طبعا نو، مش عايز كده. واجي هنا على الخط ده كده وابدا اعدل بقى الايه منه، انزل شويه في الاضاءه، اعلي شويه في الحتت اللي انا عايز فيها اضاءه، يبدا التصميم ياخد شكل. يعني بدانا ندمج الصوره بتاعتنا في التصميم. بعد كده اخش على قائمه ادجستمنت ليفلز واعمل برضو قبل اي حاجه اعمل كليبنج من هنا، واجي اغمق شويه وافتح شويه المناطق اللي عايزه تتفتح، مش قوي يعني ما اشتغلش قوي، اخش بدي كده شويه. تمام، طبعا الاضاءه اللي هنا اكيد راميه هنا على الارض، هنا هي اضاءه زرقاء، وهنا الاضاءه دي راميه اضاءه برتقاني. باجي هنا من قائمه ادجستمنت برضو واخد حاجه اسمها سلايد كلر، واختار اللون الازرق اللي انا عايزه، واخلي المود البليند مود بتاعه لينر دادج اد. تمام، واجي هنا كده على الماسك، اضغط على الماسك واعمل كنترول اي، اجيب البروش بتاعتي واضغط على الماسك واعكس الماسك بتاعي بالحرف الاكس. تمام، واخلي الفلو بتاعي قليل شويه كده مثلا. وقبل اي حاجه طبعا احنا هقول لكم على حاجه برضو احسن، كنترول اي واجي بالاف اكس، اجي على الاف اكس واخش على البلندنج اوبشن واجيب برضو البلند اف، وابدا اشتغل بالشكل ده، واجيب الالت واسحب بالشكل ده كده، بحيث ان هي الحتت اللي هي الغامقه ما يبانش فيها اللون بتاعنا، تبقى كأنها حاجة طبيعية شوية. ببدأ أفتح كده برضو شوية كده عادي. تمام، وبقول أوكي وأجي على الماسك كنترول أي. تمام، حطينا الفلو بتاعنا خلاص. باجي هنا كده وأبدأ أعمل لمعة بالشكل ده. هلاقي اللي أنا عامله ده يعني فاقع شوية، ببدأ أجي من هنا من الأوبستي وأخفف الأوبستي بتاعه شوية بالشكل ده، واجي اعمل كنترول جا اخد كوبي من نفس اللاير. تمام، واجي هنا على الماسك واشيله، واجي اغير اللون بتاعه اخليه برتقاني مثلا بالشكل ده، او انزل شويه كده اقول اوكي واعمل ماسك واضغط على الماسك واعمل كنترول اي واجيب البروش بتاعتي شويه كده وابدا اعمل شويه تأثير بالشكل ده، ان هي راميه برضو اضاءه على المكان ده. ممكن برضو اعلي شويه من هنا، اخش على قائمه ادجستمنت تاني واجي على حاجه اسمها اكسبوجر وابدا اغمق شويه، اعمل كليبنج طبعا وابدا اغمق شويه
في الصورة بالشكل ده، واجي على الماسك واعمل كنترول اي، واجيب البرش بتاعتي وابدا اغمق الاماكن اللي انا عايزها غامقه ده بالشكل ده، وابدا اشتغل على الصوره بتاعتي بالشكل ده. الاماكن طبعا الاماكن دي هي اللي مش هتبقى مقابله للضوء، فطبعا هطفيها شويه بالشكل ده. كده قبل وكده بعد، يبقى دي المناطق اللي هي مش هيجي لها ضوء كتير، تبقى طبعا لازم تكون مظلمه شويه. اشتغل عليها تاني كده من بعيد كده، ابص عليها واشتغل عليها برضو بالشكل ده كده تمام. اجي بقى اشتغل على الاضاءه اللي ساقطه على الشخص وساقطه على الموتوسيكل. في حاجه اسمها الهايلايتس وفي حاجه اسمها سوفت لايت. الهايلايتس بتبقى موجوده في الاماكن اللي هي على حواف الصوره، المناطق اللي هي على حواف الصوره هنا كده. طيب هنعملها ازاي؟ هنيجي نجيب سوليد كلر، ناخد اختيار سوليد كلر من هنا تمام، ونختار اللون الازرق. طبعا اللي هيبقى من الجنب ده هيبقى ازرق، واللي هيبقى من الجنب ده هيبقى برتقاني. هنختار اللون الازرق بتاعنا بالشكل ده اوكي، واجي على الاف اكس واختار البلند اوبشن، واجي على البلند اف، صغر شويه كده عشان اشوف الشكل ده كده، واجي اسحب كده تمام، واجي بالالت واسحب كده، اضغط كده تتقسم معايا نصين بالشكل ده، وابدا اسحب الجزء ده كده شويه تمام اوكي تمام. وغير المود بتاعه اخليه لينر تاتش، واجي على الماسك اضغط على الماسك كنترول اي، واجي الابيض فوق تمام، واقرب بقى من الصوره واصغر على قد ما اقدر البرش بتاعتي كده، واجيب الفولو بتاعنا على 100%، وابدا امشي بيها كده. طبعا انت لو شغال بجرافيك تابلت تبقى اسهل بالنسبه لك، طبعا انا شغال بالماوس، وابدا ادي الاماكن اللي هي هيجي عليها ساقط عليها الضوء هيبقى عالي بالشكل ده. طبعا ده الحواف بتاعه الصوره. تبقى بالشكل ده. اخد منه كوبي تاني كنترول جي، واعمل له كليبنج، واجي هنا اشيل الماسك ده، او من غير ما اشيل الماسك ده اضغط على الماسك واعمل كنترول باك سبيس عشان املاه باللون الاسود عشان يشيل التأثير بتاعه، وابدا احط انا التأثير بتاعي. اجيب الفولو، اقلل الفولو بتاع، اكبر البرش بتاعتي بالشكل ده كده مثلا، وابدا اجي في الاجزاء اللي هيجي عليها الضوء، وابدا امسح كده بالبرش بتاعتي بالشكل ده. هي اللي كده تمام. واجي اخد منه من نفس اللاير ده كوبي برضو كنترول جا، واعمل له كليبنج، باجي بحرف باجي بالالت، اضغط الت واجي هنا كده بالمنظر ده، اضغط واجي اشيل ديت، اعمل كنترول باك سبيس عشان املى الجزء اللي انا مسحته، واجي هنا اغير اللون اخليه برتقاني، اخد مثلا من الدرجه اللي هنا كده وابدا اعدل عليها، انزلها لتحت شويه كده بحيث ان اجيب درجه تكون اقوى شويه، واقول اوكي، واجي اضغط على الماسك وابدا بالبرش بنفس النعومه اللي انا كنت شغال بيها اللي في الجنب التاني كده بالشكل ده تمام. طبعا هيبقى في لمسه هنا كده اكيد يعني، صغر البرش بتاعتنا كده، نبدا نشتغل على الاجزاء اللي هتبان معانا او هيجي عليها الاصفر، اللون الاصفر او الضوء الاصفر بالشكل ده، واعمل كنترول جي برضو واعمل لها كليبنج الت، اضغط الت وادوس هنا كده، واجي على الماسك كنترول باك سبيس املاه باللون الاسود، وانا ضاغط على الماسك باجي هنا برضو بخلي الفولو بتاعه على 100 عشان اجيب الهايلايتس بتاعه، اصغر البروش بتاعتي واخش على الاجزاء الحواف بتاعه الصوره، ابدا اديها
بالشكل ده. وابدأ ادي الاجزاء كلها اللي هيجي عليها الضوء الاصفر بالشكل ده. وابص على الصورة، الجزء ده عايز حتة سنة سيكة كده، ممكن اخف شوية الالوان بالشكل ده. اجي على ده برضو اخف شوية، ده نفس الحكاية 90 مثلا. واجي هنا طبعا عندي هنا في الجزء بتاع الفانوس اللي هو قدام، باجي على على الصورة نفسها واعمل اكسبوجر، وابدأ اعلي الاكسبوجر بتاعها شوية، واجي على الماسك بتاعها كنترول اي، واجي بالبروش وابدأ افتح المكان اللي فيه. طبعا البروش هنا لازم تكون ايه عالية شوية، فاجي افتح المكان اللي فيه الايه الفانوس. عندنا فانوس ورا برضو هنا اهوت بسيط كده، بنعمل له شوية كده. اجيب الاضاءة دي، طبعا الاضاءة دي بتبقى اوفرلي، تاخد الصورة هنا كده جوه، طلع الصورة دي فوق، تعمل كده، وبتيجي تغير البلند مود بتاعها تخليه سكرين، كنترول تي سكرين طبعا عشان تشيل الاسود، كنترول تي وبتصغر كده وتجيبها في الجزء ده بالشكل ده. ممكن تعدل في اتجاه الإضاءة شوية كده، وتخف الإضاءة شوية عادي برضو، يعني مش قوي يعني، بس خليها تخف شوية. تمام. وتاخد منه كوبي، تيجي ورا هنا تبدأ ايه تعمل منه نسخة تانية كده، وتحطها برضو على الفانوس اللي ورا وتخليه أهفت شوية، وتيجي بالبروش ممكن تمسح منه شوية بالاستيكة. طيب هنا الصورة واضحة من فوق وواضحة من تحت والدنيا تمام. أنا عايز أشتغل على الأرضية دي، أخلي في الجزء ده مغيم شوية والجزء ده مغيم شوية، والصورة هي اللي عليها سبوت، ويكون شاربن شوية عن الأجزاء اللي فوق واللي تحت. باجي هنا تحت عند الأرضية، واجي على قائمة فلتر، وباجي اختار بلور جاليري، واختار تلت شيفت. تمام، بيظهر لنا الفلتر ده. باجي كده على الجزء ده كده اسحب منه، واجي هنا كده ابدا اوسع شويه المكان اللي انا عايزه يبقى هو اللي ايه باين، والمكان التاني ده انا مش عايزه. باجي هنا كده من بعيد كده واسحب. خلاص الجزء ده مغيم اهوت قدامنا، والجزء ده هو اللي واضح. ممكن اخف من هنا شويه بحيث ان هي تبقى ايه واقعية شوية كده بالشكل ده كده. تمام. واجي تحت هنا مثلا في اللايت، ابدأ ازود اللايت شوية، العب في الاعدادات دي شوية كده بحيث ان هي توضح الصورة اكتر من الاول. تمام كده، وبقول اوكي. الصورة قدامي شكلها اتغير. طيب انا في النهاية بعمل ايه؟ باجي على اخر لاير، وباجي على اول لاير واعمل شيفت، اضغط هنا كده واعمل شيفت، وادوس الت كنترول شيفت اي، بيديني لاير فوق اللايرات اهو اللاير ده. وباجي على قائمة فلتر واختار كاميرا رو فلتر، بتخش لي على القائمة بتاعتها، وببدأ باجي على البيزك، ببدأ ازود شوية في الازرقات شوية في الاصفرات كده. ويعني لو رضيت عن الصورة خلاص انت بتبدأ ايه تقول اوكي، والصورة بتاعتك بتبقى بالشكل ده. ويا رب يكون الفيديو فاتكم بأي حاجة. طبعا احنا بنتكلم عن الإضاءة، واتكلمنا المرة اللي فاتت عن الظل، فيا رب تكونوا استفدتوا بأي حاجة. ولو عجبكم الفيديو دوني أي دفعة للأمام يعني، ادعمونا لايك، كومنتات، شير. وفي نهاية الفيديو، اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت التواب الرحيم،
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.